السلام عليكم. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. معكم ميزر من قناة الزوية على اليوتيوب، واليوم جايب لكم درس ان شاء الله يفيدكم وان شاء الله يعجبكم. الدرس هذا هو كيف ادخل للنانو ستيشن من خلال الراوتر او من خلال شبكة الواي فاي، بدل ما الطريقة المملة اللي هي توصل الكابل بالحاسوب او باللابتوب، حتى من خلال الكابل توصل للنانو ستيشن. الآن طريقة سهلة جدا، وأتمنى أن تكون يعني تعجبكم الطريقة. بداية بسم الله، ندخل المتصفح اللي يعجبك انت او متصفحك الخاص، ندخل الاي بي مال الراوتر. بداية ندخل النظام الراوتر، تابع معي. بعد ما ندخل نظام الراوتر نجي للنتورك، تابع معي. هنا بالنتورك عندك خيارات عديدة، تابع معي. عندك هذا الخيار اللي هو ستيت اي بي، تابع معي. تنطي تحدده وتخلي الاي بي مال النانو ستيشن فقط، تضيف صفر بالاخير. الاي بي مال النانو ستيشن واضح، اللي هو 192.168.1.20. انت هنا تخلي نفس الاي بي، فقط تضيف صفر بالاخير يصير 200. هاي وحدة. الاي بي الثاني تخلي اللي هو معروف، هذا الاي بي اللي هو 255.255.255.0. بعد ما تخلي هذني، الخطوة الثالثة اللي هي تنطي سيف هذا الامر، تنطي سيف على مود ينحفظ. الان انحفظت الطريقة. خلينا نشوف هسه هل هاي الطريقة ناجحة وصحيحة ام غلط. تابع معي. ندخل الاي بي مال النانو اللي هذا هو، تابع هذا الاي بي مال النانو، نعطي انتر. شوف الان يطلب من عندنا الدخول على اليو بي ان تي. طبعا هو معروف الاسم مالته والباسورد. تسجيل الدخول، تابع. الآن دخلنا للنانو ستيشن، والطريقة سهلة جدا. بإمكانك تغير الشبكة، يعني تكنق على شبكة أخرى من هاي المكانات. وإن شاء الله يكون أكو درس آخر هو عند تسييت النانو ستيشن. أتمنى إنه الدرس أعجبكم، وتحياتي لكم وشكرا، حتى ألتقيكم في مرة أخرى. ولا تبخلوا علينا باللايك والاشتراك في قناتنا للتشجيع فقط لا أكثر، حتى بإمكاني تنطيني دافع أقدم لك دروس أكثر. وشكرا لكم.